السلام عليكم. اليوم بغيت ندير الحوت في الفران. اوكي، فغادي نحتاجو الى الحوت، يعني السمك، حنا تنقولوا ليه الحوت. غادي نحتاجو الى السمك اي نوع عندكم اللي تيدخل الفران. غادي نحتاجو الى بابريكا كترة، غادي نحتاجو الى زيت زيتون، غادي نحتاجو الى ملح، فلفل اسود، سكنجبير، هنايا السودانيه، غادي نحتاجو الى توم بكثره، وغادي نحتاجو الى قزبر وبقدونس بكثره. ضامة البنه هذه اختياريه. غادي نحتاجو الى كركم، وغادي نحتاجو الى الكامون، واكيد غادي نحتاجو الى الحامض او ما يسمى عندكم بالليمون. ممكن انكم تضيفوا هذه البهارات هذه الى عندكم اختياريه. فاول حاجه غادي نمزج العناصر كلها باش نحطها تتبيله ديال السمك. اول حاجه غادي نديرو هي اننا غادي سواء ان عندكم طحانه او اي شيء، تحطوا بالاول القزبره والبقدونس